اللهم أبدل قلقي سكينة، وهمي انشراحا، وسخطي رضا، وخوفي طمأنينة. اللهم أبدل عجزي قدرة، وضيقي فرحا، وعسري يسرا، وضعفي قوة. اللهم أياما كما نحب، وحالا أفضل، وهما بقدرتك يرحل. اللهم لا تجعلني أطرق بابا ليس لي، ولا تسمح لحب ناقص أن يدخل حياتي، ولا تعلق روحي بما ليس لها. اللهم فرحة لا حزن بعدها، وكرامة وحرية لا قيد يمنعها، وعزة نفس لا إنسان ولا موقف يزعزعها. اللهم راحة بال، وبعدا عن القيل والقال، وبعدا عن هوان الحاجة والسؤال، وثباتا على السكينة بعيدا عن تقلب الأحوال. اللهم حياة كريمة لا إهانة فيها ولا إذلال. أن تكون وحيدا خير لك من أن تكون بديلا. لا تجبر نفسك على أحد، ولا تجبر أحد عليك. أن تستند على عصا أفضل لك من أن تستند على كتف لا يريدك. لا تفعل المستحيل لشخص لا يفعل لك الممكن. لا تخسر نفسك وأنت تحاول الحفاظ على من لا يهتم لفقدانك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. أهلا وسهلا بكم حبيباتي على قناتكم مطبخ وتدابير سامية. يوم جديد وفيديو جديد، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. أنا في نعمة والحمد لله. خياتي اليوم في la vidéo تاعنا كما راكم تشوفوا درنا فيديو خفيف ظريف اللي هو روتين تاع يومين ماشي يوم واحد للامانة، تاع ثالث ايام العيد ورابع ايام العيد. شاركت معاكم، كانوا جاوني ضياف، درنا عشاء، شاركت مع خياتي كل شيء ب les détails. ان شاء الله يعجبكم la vidéo وما يجيكمش بزاف طويل. حاولت نقص لكم فيه ال maximum باش الفيديو ما يجيكمش طويل. هنا خياتي كما راكم تشوفوا اول حاجة بديت فيها، كما تعرفوا كامل العائلات الجزائرية deuxième jour ولا troisième jour تاع العيد كامل يديروا رشته طعام ولا شخشوخه، طبق تقليدي. انا هذاك النهار كنت درت رشته، وهنا خياتي اللي يحبوا الرشته راني حاطه la vidéo تاع الرشته، راه عندي زوج فيديوهات تاع الرشته، راح نحط لكم الرابط تاعهم في صندوق الوصف اذا حبيتوا بكامل الخطوات راح تلقاوها. هنا اول حاجة واش درت، جبت ال hachoir تاعي، كنت نقيت الخضرة كامل وجدتها بجيه كما شفتوني. رحيت البصله مع toujours ننسى راح لي اسمو، اسمحوا لي قبلوا عليا خياتي اللفت عفوا. هنايا راح ندير الرشته تاعي، قلت لكم درت لكم غير مقتطفات ما حبيتش نحطها لكم بالتفاصيل puisque راني دايرتها. هنا كما تعرفوني كامل اللي يعرفوا قناتي مقبل ومتبعين وصفاتي، انا ما نحبش الرشته تاع الفارينه، نحب تاع السميد. كما راكم تشوفوا هذه الرشته تاع السميد راني حطيتها هنا في الجفنه تاعي، وبديت نفتح فيها غير بالعقل حتى نفتحها شوية باش اللي ندير لها الزيت. كاين des fois وحده بعثت لي قالت لي انا غير حطيتها درت لها الزيت ودرت لها الماء في الكسكاس. jamais الرشته ديري لها الماء في الكسكاس، ما كاش اللي زاد معلم، كاين اللي ما تعرفش عادي normal، غير بالعقل بالعقل نتعلموا. وخياتي هذو القنوات اللي رانا سواء قناتي ولا قنوات واحدة اخرين كامل راهم ينفعوكم، اذا ما هو كما نقولوا بالياسر بالقليل والحمد لله. هنا كما قلت لكم حطوا الرشته تاعكم، افتحوها في الاول، كي تفتحيها شوية باش اللي ديري لها الزيت وتكوني درتي القدرة تاعك والكسكاس باش تفوريها. هي من الاحسن الفوره الاولى، هي تفوريها على المرقه باش تجيك رشته بنينه. وراني دايرت لكم قلت لكم التفاصيل، راح نعطي لكم غير هكذا دركا مقتطفات. هنا راني قليت الكمية تاع الدجاج تاعي، ال quantité تاع الدجاج. انا هنا كان عندي قلت لكم ضياف، هنا تقدروا تحطوا غير زوج طرف دجاج ولا لحم ولا كيما تحبوا يا اختي، الجود من الموجود، كل واحد وعلى قدرته. انا كان عندي الدجاج درتها بالدجاج والحمد لله على النعمة. كما قلت لكم هنا راني مع الرشته تاعي، كنت وجدتها للفطور، دوك تشوفوها كامل معايا بالتفاصيل. خياتي ما تنساوناش بال j'aime و les commentaires، على بالي راني نطول عليكم، mais ماذا بيا نشوف هذوك les commentaires تاعكم، les j'aime هما اللي راهم يحفزوني. كي نشوف ما كاش مشاهده، ما كاش les commentaires اللي يحفزوا، حتى انا ونفشل. كيما على بالكم عندي مده راني محبسه اليوتيوب، mais كاين بزاف كانوا يطالبوني ولي لليوتيوب، حطينا وصفاتك الاقتصاديه. ان شاء الله قلت لكم راح يكون فيها بزاف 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 وصفات هايلين وروتينات متنوعة بين الاطباق والحلويات التقليدية والعصريه. ماذا بينا نبينوا اصولنا الجزائرية واطباقنا الجزائرية اللي اطباقنا لا يعلى عليها ما شاء الله. هنا خياتي كنت رايحة ندير المطلوع. اللي كانوا البنات اللي يحبوا المطلوع راح نحط لكم الفيديو ب les détails. اللي jamais دارت المطلوع راح يخرج لها، و5 دقائق راح يكون واجد المطلوع تاعك. حتى امهاتي وحبيباتي خياتي اللي حابين يديروه كمشروع تقدروا ديروا هذا المطلوع، puisque ساهل، 5 دقائق تكوني وجدتيه، ما فيهش تعب. هنا كيما شفتوا راني حطيت الفارينه، حطيت الملح تاعي، حطيت الخماره، حطيت كلشي على ضربه، ومن بعد ثم كنت نلم في العجينة تاعي بالماء دافي. هنا راني نوريكم اللي تعجنوا بالاصابع تاعكم، تدلكوه شوية بالاصابع. تقدروا ديروا خليط بين سميد وفارينه، mais انا هنايا فضلت ندير غير الفارينه puisque ليه ليه يوجد لي وما نقعدش ندلك فيه كما قلت لكم. هنا لميتو شوية ونخليه يريح، نغطيوه ونخلوه يريح بجيه، ونروحو نديرو حاجة واحدة اخرى. واش كنت نحضر؟ قلت لكم كنا خلاص كملت مع الفطور. هنا كنت c'est bon عجنت، حطيت مطلوعي، راني نغسل فيه موعناتي كما راكم تشوفوا انا وباسيناتي الموف. قلت لكم راني نغسل هنا في الماعين تاوعي تاع القهوة باش نكمل المطلوع تاعنا. هنا بعد ما خمر لي راني فشيت له الخمور لاول مره، المرة الاولى نخبطو هكذا بهذه الطريقة deux fois. راني قلت لكم باللي ديروه deux fois. هنا رحت بديت نوجد في واش رايحة ندير العشاء. هنا رايحة ماني رايحة ندير ni اطباق ni والو، رايحة ندير الشوا. كيما تعرفوا كامل ايام العيد الناس كامل دير الشوا. وجدتهم حطيتهم à côté. هنا رحت ندير المايونيز. شوفوا الطريقة تاع المايونيز تاعي سهلة سهلة بزاف واقتصاديه، ما راحش تشدكم ليه ليه تخدموها. حطيت كما شفتوا حبه تاع بيض كامله، زدت لها القرصه تاع الملح. نجيبو هنايا ال bras mixeur تاعنا، واش نديرو؟ تحطي ال bras mixeur وتبداي تميكسي حتى كي تشوفي بدا يدلك هذوك الفقاعات في الاطراف. ما تحركيش ال mixeur تاعك، تشوفي ذوك الفقاعات بداو يديروا في الاطراف باش تبداي تضيفي في الزيت تاعك غير بالتدريج، وراكي طلعي وانتي الكمية على حسب ما تحبي. انا هنا درت قيس كاس تاع قهوة حليب زيت، هذه الكمية اللي جابها لي، ما كنتش محتاجه كمية كبيرة. وفي الاخير كي تشوفوا المايونيز تاعكم طلعت، هذه المايونيز انا معتمدة عندي من اللي كنت صغيره. اول مرة ندير مايونيز درت هذه المايونيز، كانت خديجة جكون، الشيف خديجة جكون، كانت في la télé في الارضيه، كانت تجي في صباح الشروق. اول مرة شفت هذه الطريقة تاع المايونيز عندها، جربتها، من ثم وليت نديرها، ولات معتمدة عندي وتجيني ساهله ومقاديرها اقتصاديه. هنا خياتي ما تنساوش la moutarde، انا ما كانتش متوفرة عندي، ديريها مع القرصه تاع الملح والحبه تاع البيض في ال début. كي نحس خلاص طلعت لي المايونيز تاعي كيما شفتوني ونشوفوها ولات تثقال، نضيفوا لها ملعقة تاع خل ولا تاع قارص كيما تحبوا، كل واحد وال goût تاعو واش كاين عندك في الدار. وتضيفي لها شوية فلفل اسود اختياري، كل وحده واش تحب. انا حبيتها بهذه القوام، هذه هي الكمية اللي تحصلت عليها. كنت راح ندير لكم الصوص تاع الثوميه اللي تتماشى مع الشوا، mais ما كفانيش الوقت. هنايا راني كملت الخبز تاعي، قرصته، خليته غطيته بجهة وخليته يخمر. هنا رحت جبت اللحم كيما راكم تشوفوا والدجاج تاعي، وجدتهم كامل كيما هكذا، وجدتهم باش كي نبدا في الشوا تاعي نلقى كل شيء قدامي. وهنا دركا رايحة نوجه تحية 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 كبيرة للقناة مطبخ وتدابير بالتشلف. نقول لك يا اختي شابو، الله يبارك عليك. اول مرة نشوف، كاين بزاف قنوات نتبعهم. Mais كيما مطبخ وتدابير بالتشلف، الله يبارك عليك، ما شاء الله، قناتك كيفاش نقولوا، قناة ما شاء الله، قد اللي تقعدي تتفرجي فيها ما تمليهاش، سواء بروتيناتها، بشطارتها، باطباقها، بوصفاتها، ولسانها الحلو، كلامها العسل، ما شاء الله عليك بنت بلادي. على بالي دوك تقولوا لي نحستي ليها parce que بنت بلادك، والله غير ما راهي هكذاك، parce que عجبتني بزاف بزاف قناتها ودارت لي واحد التحفيز، واحد l'énergie ما شاء الله. كنت كيما على بالكم كانت عندي مده وانا حابسه من اليوتيوب، كانت عندي ظروف والتصوير بزاف يعيي، والقناة قناة تاع اليوتيوب والله غير ما راهي سهله. الناس اللي فاهمين باللي غير ديري قناة تبداي تخلصي عليها، انا الحمد لله ما رانيش نخلص، باش يفهموا بزاف ناس نديرها لهم بين قوسين، ما رانيش نخلص. واذا وطلعت لي قناتي ووليت نخلص، ماذا بيا نخلص عليها. mais اللي راهم فاهمين انهم غير ديري chaîne يوتيوب، الفيديو الاول اللي ديريه راح تخلصي عليه، فيها بزاف les détails، فيها لازم لك المشاهدات يطلعوا لك، فيها بزاف صوالح. انا اذا كانت طلعت لي قناتي ماذا بيا، كانت قناتي ما طلعتش وهذا واش كتب لي ربي، نعتبرها صدقه جارية عليا. الوصفات اللي راني نمدهم صدقه جاريه، وان شاء الله على بالي كاين بزاف راهم يجربوا الوصفات ويعجبوهم. كيما نرجعوا للقناة بالتشلف ونقولها حبيبتي يعطيك الصحة وما شاء الله عليك وربي يوفقك ان شاء الله. هنا خياتي نكملوا la vidéo تاعنا. هنا c'est bon، خرجت برا، كملنا كل شيء، راني خرجت برا باش نبداو في الشوا تاعنا. هنا بنتي ولات راهي توجد لنا في السهره، كيما نعرفوا العشاء لازم toujours موراه سهره. درنا حاجات بسيطه، الجود من الموجود واش كاين عندنا في الدار. يا اختي فرحي روحك، ما تستنيش الناس تفرحك بحاجات بسيطه. افرحي، ديري سهره مع وليداتك، مع مولا بيتك، يجوك خاوتك خياتك، تلموا، اضحكوا، العبوا. هذه الدنيا فانيه ما راح ندو منها والو. وان شاء الله قلت لكم خياتي يعجبكم الفيديو تاعي. الناس اللي يحبوني بين قوسين، للناس اللي يحبوني، الناس اللي ما يحبونيش راني نقول لكم ونعاود ماذا بيكم ما تزيدوش تتبعوني، والكلام الزايد ما كان له، كل واحد حر في حياته. انا راني لاهية في حياتي، انتم ثاني تلهوا في حياتكم. كما قالت بالتشلف يا اختي ما تعنقونيش وانتم ما تحبونيش، تعنقيني تطلقي السم تاعك فيا يا اختي. c'est bon حبسناها، الحمد لله كل واحد راه عايش حياته. هنا قلت لكم الجود من الموجود واش كان عندي، درت لكم حاجة خفاف وشاركت مع خياتي كل شيء ب les détails. ان شاء الله الفيديو قلت لكم يعجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم. هنايا راني قليت شوية les frites ما شاركتش معاكم، ودرت شوية شلاضه راكم تعرفوا. بعد ما تعشينا والحمد لله على النعمة كملنا. هنا كنت رحت درت اتاي، درنا اتاي طيبناها على الجمر وجازت سهره ما شاء الله. نشكر ضيافي نقول لهم يعطيكم الصحة اللي شرفتوني ومرحبا بكم في اي وقت. مش شرط toujours نوجدوا الطابله كيما نقولوا bien garnie من الطرف للطرف وهكذا. شوفي الانسان كي تروحي ليه غير كي يضحك في وجهك الدنيا وما فيها، بابسط حاجة الدنيا وما فيها. انا كي نفرح كي نروح ندخل من الباب ونشوف هذيك الضحكة ما يهمنيش واش تحط لي ولا واش يحط لي، ولا يهمني انا هذيك الضحكة وضيقه الخاطر اللي نحوها والكساره والنية. هنا خياتي على بالي هدرت بزاف، c'est bon كملنا la vidéo تاعنا، تعشينا الحمد لله على النعمة.